إن شاء الله ما نطول عليكم. طبعا بيتين قبل البدء كتبتهم حين في فقيدنا الغالي أبو مقداد بعد كسار الفاتحة اليوم. كسرنا الفاتحة وظلينا مكسورين ودموع الحسرة ما جفت تصيح العين، مشينا وعلى الأهل سلمنا والأقراب ونخليك على راحة سولف يا حسين. الحين يعتقد جدور نحط حرتنا في الدواعش لما يصير نصيب ليهم ما ارتاح. مقطع ودخول في قصيدة جديدة. قل يوم الجمعة ناوي بي صلاة تفجر حزام الحقد يا حرملة، قل لي بي مسجد يا ارهابي ونجيك نصلي كلنا وعادي من القنبلة، عالوعد وياك فجر بس نريد انفجار حزامك ويا البسملة، يكون نتفجر جميعا بابتهال وسورة الفاتحة كون مرتلة. ما نعوف حسين منعوف الصلاة، هاي تفجيرك ترى يقوي الصلة، بليلة استشهادة وبميلادة جيت تذبح العشاق وتزيد البلة. بس سؤال وجاوب وخلك صريح، انت ويا حسين عندك مشكلة؟ يا دواعش بالله فهمون على ملتكم، بي شرع جيتون قولوا شنه مذهبكم، راية الإسلام بيديكم ترف كل صوب وبيها اسم المصطفى، مو هذه رايتكم؟ بالله هذا المصطفى وفعله وقيم دينه صار إرهاب النبي من زيف فعلتكم. النبي كان بحروبه يحارب الكفار، يحارب إسرائيل كلها وبالعدل يحكم. هذا يا دين اللي يجوز ذبحة الأطفال وصارت برقبة زلمنا تصول شفرتكم، هذا يا دين اللي يكفر شيعة أهل البيت، وهذا يا دين اللي يحز نحر اللي يخالفكم. جيت لعنة من سقر يا لعنة التاريخ، والله من للعن أبوكم لا بجيتكم. لحية المؤمن وقار وصورة للإسلام، منه يسلم دام وسخة وقذر لحيتكم، منه يسلم والشرع عدكم صبح بالكيف، وجنة الله هسه صارت كلها جنتكم، وجن حور العين حق داعش فقط حكرا، هذا يا حورية ترضى تشوف وشرتكم. قلت بغداد وهو مو بغدادي، هاي منين؟ شنه حال الدين؟ قولوا هذا مرجعكم، هم بس ذبح الروافض والصليبيين، خلي يروح امريكا لو امريكا بلدتكم. اللي يحب حيدر علي كافر مجوسي صير، لان حيدر بيكم تنبأ وكفركم، لان حيدر شيعته من معدن الاطهار وانتو ما تدرون حتى باللي خلفكم. مو ذنبنا بالحلال، امنا ولدتنا سباع، الذنب والمشكلة تتكون بامكم. روحوا سألوها بأبوكم، هذا لو واحد والله أقطع إيدي كلها لو تجاوبكم. مو هند أمكم وهي ما قصرت فديوم، جزاها الله خير، إش هالسلالة إش هالنسب، لعنة على خلقتكم. إحنا شيعة عشرية والقيادة حسين، والملايك لينها تسبح وتلعنكم. مزبلة التاريخ انتو بفكرة التكفير، والو مي القذر منهم كان مصدركم، بفتوة التفجير بينا والذبح بالسيف، وذبحة الشيعي هي بالذات فتوتكم. لاحترام بقولي لا نغزة ولا إيماء،
هذا تاريخ وحكي ايام بشغف عنكم. جدكم ابن العاص اظهر عورته خوفا، ابو عزرائيل جاكم كشفوا عورتكم. يا يهود المسلمين انتو يا نسل ابليس، يا يهود وبني خيبر هي امتكم، باكر تربون بذيال الخزي والعار، وبس جهنم يا دواعش تالي يضمكم. هربوا هسه هالوقت كالسيف يا الارجاس، ما تقطعونه اكيد بحد يقطعكم. هربوا والجيش العراقي بلا قلب جاكم، اختاروا قبل الموت ساحة وبيها مدفنكم. ومن يدفنوكم اذا دفنوكم الثوار، سلموا لي بجهنم على معاوية جدكم. وافلح من يصلي على محمد وآل محمد.